السلام عليكم متتبعي مطبخ تقوى جوري، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا باحوال طيبة. اليوم باذن الله غادي نديرو خبيزات معمرين بالخضره وبالشحمه، كيجيو لذاذ رائعين. عندي هنايا درت بصله ودرت فلفله حمراء ودرت قرعه، قطعتهم في ال hachoir مزيان، ودابا ضفت عليهم القزبر والمعدنوس، وغادي نخليهم حتى يشربوا الماء ديالهم مزيان. استعملت فلفله خضراء، فلفله حمراء وقرعه وبصله كبيرة طبعا. صافي دابا غنديرهم فوق النار حتى ينشفوا من الماء ديالهم. كما كتعرفوا الماء ديال الخضر الا ما نشفوش راه هما اللي كيديروا كيخسروا لينا العجين، يا في المسمن يا في هاد الخبيزات المعمرين. خاص الحشوه تكون ناشفة من الماء، ما يكونش فيها الماء بزاف. صافي دابا غادي نبقى حتى ينشفوا مزيان، عاد غادي نضيف التوابل ونضيف الشحمه في الاخير. هانتوما كتشوفوا كنخليها حتى كتنشف. مع ضربتهم في ال hachoir كتعرفوا بان الخضرة كتطلق الماء ديالها. المهم دابا انا غادي نخليهم حتى ينشفوا فوق النار. المهم القاعدة ضروري خاص الخضرة تنشف مزيان، ما يبقاش فيها الماء. وإلا زعما كنتم بعض المرات نسيتو ولا شي حاجة غادي تصفيوها حتى تكملوا ديروا العطريه وديروا في واحد الصفاي حتى يهبطوا دوك السوائل كلهم، وتبقى لكم غير الحشوه هي باش تعمروا. صافي هانتوما كتشوفوا كنشفها مزيان. غادي نبقى مع داك القزبر والمعدنوس حتى هو حتى يذوب، باش حتى هو ما يبقاش طالق ليا الماء. صراحة هاد الخبيزات كيجيو رائعين وكيجيو لذاذ. اللي بغات ديرهم بالكفته ديرهم، انا فايته دايرهم معكم في القناة بالكفته، وهاد المرة درتهم بالشحمه جاو لذاذ يا سلام. راكم عارفين الشحمه كتعطي واحد المذاق لذيذ بزاف لهاد المسمن ولا لهاد الخبيزات معمرين. صافي كما شفتوا كنشفها مزيان مزيان باش الحشوه ديالي تجي. هانتوما شفتوا ضفت هنايا ملعقة كبيرة ديال الفلفل الاحمر، راس ملعقة ديال الابزار، ملعقة صغيرة ديال الكركم، وملعقه صغيرة ديال السكينجبير، والملحه طبعا. وغادي نضيف هنايا واحد شوية ديال الشاونيه، اللي ما عندها الشاونيه تستعمل الهريسه. المذاق ديال الحار كيتواتى بزاف مع هاد الخبيزات المعمرين. صافي دابا غادي نبقى نحرك مزيان، وضفت حتى الكمون. ها هو الكمون البنات كيتواتى واحد المذاق رهيب مع الشحمه، كيجي لذيذ بزاف. صافي دابا غادي نحرك مزيان، وضفت الزيت طبعا. صافي دابا غادي نحرك مزيان حتى الحشوه ديالي تشرب العطريه، وفي الاخير عاد غادي نضيف الشحمه. صافي كنمعسو مزيان باش العطريه، باش هذيك العطريه تدخل الخضار. هانتوما شفتوا راه وقفات، ما بقاش فيها الماء. نتوما كتشوفوا غادي نضيف دابا واحد شوية ديال الشاونيه، راس ملعقة صغيرة ديال الشاونيه. صراحة كتوات بزاف كما قلت لكم، اللي ما عندهاش تستعمل الهريسه، حتى الهريسه حتى هي كتجي رائعة. صافي دابا غادي نبقاو نمعك مزيان ديك الحشوه باش تدخل، باش تشرب مزيان العطريه. وفي الاخير غادي نطفي عليها النار وغادي نضيف الشحمه. الشحمه البنات انا عندي كنجيب الشحمه وكنديرها في داك ال hachoir. في الصراحة داك ال hachoir كيسهل علينا المأموريه ديال شحال من حاجة. هانتوما وطحنتها في ال hachoir وخزنتها في الثلاجة. كنبقى فين ما كنبغي مسمنات ولا كنبغي بحال هكا خبيزات كنلقاها واجدة عندي. هانتوما انا ضفت كمية. صافي دابا غادي نطفي النار وغادي نخليها حتى تذوب. ها هي البنات الحشوه ديالنا صارت جاهزة. ما نقولش لكم واحد المذاق، واحد المذاق طالع منها يا سلام. صافي غادي نخليوها تبرد وغادي نمشيو نحضروا العجين. العجين هنا البنات درت فيه جوج زليف ديال القمح الكامل، واستعملت زلافه ديال الفورص، معلقه كبيرة ديال الخميره، والملحه، وغادي نخليوها تعجن مزيان. اللي ما عندهاش الدقيق القمح الكامل تستعمل الفينو، تستعمل جوج زلايف ديال الفورص مع زلافه ديال الفينو. انا درت العكس. هانتوما شفتوا، شوفوا دوك الحبيبات ديال النخاله كي تيبانوا رائعين. صافي، من بعد ما تعجنات دهنتها بشوية الزيت وغادي نخليها تخمر. ها هي من بعد ما خمرات. صافي، دابا غادي نقطعها. هانتوما شوفوا كي تجي. بصراحة العجانه حتى هي كتسهل علينا المأموريه ديال الدليك. كما كتعرفوا هاد المخبوزات هادو راه كيبغيو البنات الدليك، راه الا ما عندكش العجانه عطيهم الكف وعطيهم الكتاف باش تجيك نتيجة مرضية وتجيك نتيجة ناجحة 100%. كيتنفخوا معاك في الطياب وكيجيو من الداخل مهوين. صافي البنات، ها هما من بعد ما قطعتهم كريات بحال هاد الشكل هذا. صافي، دابا غادي نبدا نبسطهم غير بشوية، وانا استعملت السميد ديال الحرشه، ماشي الدقيق القمح، استعملت السميد هو باش غادي نقرصهم. صافي، غادي نبسطوها بحال هكا غير بشوية، وغادي نديروا الحشو ديالنا. ها هي الحشوه ديالنا من بعد ما بردات. طبعا كما كتعرفوا راه ملي كتبرد الشحمه كتجمع. صافي، دابا غادي نبدا نحطها بحال هكا ونسدها عادي. كاين البنات اللي كيدير هاد الطريقة، وكاينه الطريقة الاخرى ديال تحطوا بحال دابا درنا هاد الكره، بسطنا هادي، نبسطوا فوقها واحدة اخرى ونقرصوها. صراحة انا هادي ولفتها ولات معتمدة عندي. هانتوما غادي تشوفوا تبارك الله ملي غادي يطيب كي غادي يجي. صافي، كنضغطوا مزيان، كنسوديو هذوك، نبركو مزيان. بما ان العجينة عندنا مدلوكه ومرخوفه واخده وقتها ديال التخمار، راه غير كتضغطي عليها من التحت كتجمع، كتلتصق مع بعضها. الا كانت البنات العجينة قاصحة ما مدلوكاش، ما واخداش حقها ديال الماء، راه واخا تبغي تسوديها بحال هكا راه ما غاديش تسوديها لك. حيت شوفوا العجينة كي مدلوكه واخده حقها ديال الماء. كما كتعرفوا هاد الخبيزات كيبغيو الماء، ماشي نجريوهم بزاف، غير ملي تبداي تدلكي تبقاي غير ترشي شوية بالماء وتدلكي، ترشي بالماء وتدلكي، باش ملي كنجيو بحال هكا نسوديوهم بحال هكا نسدوهم، صافي كيتسدوا لينا بكل سهولة، ما كيعصبونا ما كيتفكوا لينا ما والو. هانتوما البنات الا بقيتو معنا حتى الاخير غادي تشوفوا كيفاش كيتنفخوا وكيفاش كيجيو رائعين. صافي، كنبقى بحال هكا نقاد الكويره ديالي وكندير السميده، طبعا السميد رقيق. صافي، وكنخليهم مباشرة، غير كنكمل غادي نبدا الطياب، غير غادي نكمل الكريات ديالي كلهم غادي نبدا الطياب. كنتمنى الفكرة تكون وصلات والصورة تكون واضحة. بالنسبة للبنات المبتدئات تبعوا هاد الطريقة هذه، راه ما عمرو يتفك معاكم، وغادي تجيكم واحد النتيجة رائعة وغادي تعجبكم ان شاء الله. غير تبقاي بحال هكا تسدي وتحافظي على الدورة ديال الخبيزه ديالك. صافي، كنشدو بحال هكا وكنجمعوها في الوسط وكنبقى نروليها، وبالسبابه كنسد. هانتوما شفتوا راه بالسبابه عندي كنسد، كنضغط عليها مزيان. صافي، وكندير الدقيق ولا السميد، انا استعملت السميد، بغيتي تستعملي الدقيق استعمليه. المهم انا خدمت معكم، ما بغيتش نقطع، خدمت معكم هذوك الثلاثة باش تكون الفكرة واضحة للبنات المبتدئات. هانتوما كتشوفوا هاني قلبتها وهاني كنقرص فيها، راه ما تفكات ما حتى شي حاجة. صافي، كنبدا غير كنحطها فوق المقله، غير كتشد راسها شوية كنقلبها وكنبقى نعطيه القليب. هانتوما شوفوا كي تتنفخ، شفتوا كتنفخ وكتجي من الداخل مهويه وكتجي رائعة. ما نقولش لكم الريحة ديال الشحمه طالعه، يا سلام. هانتوما شفتوا راه ما تفكات ما خرجت حشوه، وتبارك الله جاو مهوين، جاو مفشفشين. هانتوما كتشوفوا الصورة كتوضح لكم كل شيء. غير هي كنبقاو نعطيوهم القليب مزيان. هاني درت معكم واحدة اخرى باش تشوفوا بان ما خرجت حشوه، ما تحلات من الوسط، ما حتى شي حاجة. غير كنحطها البنات غير شوية غير شوية كنقلبها. كنقلبها غير بشوية. هانتوما كتشوفوا معنا هي بدات كتنفخ وكنبقى نقلب. راه كتجي واحد الخبيزات، كيجيو واحد الخبيزات ما نقولش لكم يا سلام. غير عطيوهم الخاطر وعطيوهم التقلاب، نقلبوهم ونقلبوهم. هي هادي بدات كتنفخ، كنقلبها بحال هكا، باقا شوية من ما خداتش اللون. كنمشيو كنقرصوا الاخرينات وفي نفس الوقت كنبقاو حاضين هادو. هيا شوفوا البنات كي بدات كتنفخ معنا هنايا، شوفوا تبارك الله كي تيجيو. انا خليت الكاميرا عليهم باش تشوفوا بعويناتكم بان النتيجة، هانتوما شفتوا بان النتيجة ديالهم كتكون جد جد رائعة. هانتوما شفتوا كي بدات كتنفخ صافي. ودابا كنبقى نعطيها القليب ونطيب الجناب، وفي نفس الوقت راه حنا كنقرصوا في الخرينات. المهم من بعد ما كملنا الكمية كلها بنفس الطريقة كنبقى نطيب الجناب كما قلت لكم. من بعد ما كملنا الكمية كلها شوفوا كي تيجي خفيف مهوي من الداخل، ما نقولش لكم المذاق يا سلام. هذا طبعا لمحبي الشحمه. والى هنا كنقول لكم مع السلامة.